واش ما عمرك حسيتي براسك كتعطي بزاف وكتستقبل غير القليل؟ مرحبا بكم في قناة كلمة لقلبك. حنا في هاد الحياة مرات بزاف كنلقاو راسنا كنعطيو بلا حساب، كنوقفوا مع الناس، كنسمعوا ليهم وكنحاولوا نفرحوهم ونكونوا دايما حداهم. ولكن واش عمرنا سولنا واش هاد الناس كيقدروا هاد الشي كامل؟ المشكل ماشي في العطاء، بالعكس العطاء حاجة زوينة بزاف وكبيرة وكتدل على قلب نقي. ولكن المشكل الحقيقي هو ملي كنوليو كنعطيو للناس ما كيستاهلوش وكنبقاو كنتسناو منهم نفس المعاملة وكنتصدموا، والصدمة كانت قوية. حنا مرات كنكونوا واضحين في المشاعر ديالنا، كنحبوا بصدق وكنوقفوا بصدق، ولكن كاينين الناس كيشوفوا هاد الشي ضعف ماشي قوة، كيبداو ياخدوا منا بلا ما يرجعوا حتى حاجة، وكنلقاو راسنا كنفرغوا في طاقتنا ومشاعرنا حتى كنوليو خاويين. علاش كيوقع لينا هاد الشي؟ حيت حنا ما تعلمناش نحطوا الحدود، كنخافوا نقولوا لا، كنخافوا نخسروا الناس، كنظنوا ان الحب خاصو يكون تضحية بلا حدود. ولكن الحقيقة الحب خاصو توازن، وماشي معقول تبقى تعطي وتضحي وتكسر من راسك باش غير يبقى في حياتك شي واحد هو اصلا ما كيشوفش قيمتك. حنا خاصنا نفهمو واحد الحاجة مهمة، اي واحد ما كيقدركش ما كيستاهلش منك كل هاد العطاء، وماشي انانية ملي تهتم براسك، بالعكس هادي ضرورة، حيت الا ما حميتيش راسك غادي تلقى راسك كتضيع في ناس ما كيسواوش. وكاين واحد الاحساس صعيب بزاف هو ملي تبدا تحس انك كتبدل، ما بقيتيش بحال قبل، ما بقيتيش كتثق بسهولة. ولكن الحقيقة راه ماشي راك تبدلتي لشي حاجة خايبة، وانما راه نضج. حنا كنوليو نعرفو شكون يستاهل وشكون لا، كنوليو ما كنجريوش مورا الاهتمام، كنفهمو ان اللي بغاك غادي يبان بوحدو، واخا يكون صعيب الحال. خاصنا نتعلمو نبعدو على اي علاقة كتستنزفنا، ماشي كل شي اللي كنحبوه خاصو يكون في حياتنا. مرات الابتعاد هو الحل باش نحافظو على نفسنا، واخا نحسو بالوحدة شوية، ولكن تيقوني الوحدة مع الراحة النفسية احسن من الناس معاك وكيكسروا فيك من الداخل. حنا ما خاصناش نطلبوا الحب، الحب الحقيقي كيجيب بوحدو وكيكون واضح وما فيه الشك. وفي الاخير خاصنا نآمنوا براسنا ونفهموا ان القيمة ديالنا ما كتجيش من الناس، ولكن من الداخل ديالنا. الا ما قدروكش راه ماشي نحيت فيك شي نقص، ولكن نحيت هما ما عندهمش القدرة يشوفوا القيمة ديالك. وهكذا غادي نكملوا مع بعض رحلتنا باش نخليو قلوبنا حية. وما تنساوش دعموني بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، ديروا لايك للفيديو باش يوصل لأكبر عدد ممكن من الناس اللي محتاجين يسمعوا هاد الكلام. وخليوا لي تعليق يكون مزيون بحالكم، قولوا لي الرأي ديالكم في هاد الموضوع، حيت الرأي ديالكم كيهني ليا بزاف، وكنقرا جميع التعاليق ديالكم بكل حب. ونتلاقاو في فيديو جديد نهار الجمعة ان شاء الله باذن الله تعالى. يلا تهلاو لي فراسكم، السلام عليكم وفي رعاية الله تعالى وحفظه.